هي باب السبته، احنا في السبت ثاني، في باب السبته هي فين بقات. الدراري ها انتم باش تعرفوا، شوف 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 شوف. راه بنادم يضرب لهم اليوم من الجبال اليوم. شوف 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 شوف، بنادم طالع لهم من الليل تابعينو. شحال ديال المخزن، شحال ديال المخزن. الديوانه مسدوده. الديوانه مسدوده، ما تيخلوكش دوز من بلاصة الديوانه. واش اخوت، السلام عليكم الدراري. كما تعرفوا اليوم هو الموعد 15/9، اليوم اللي كاينه البلباله، كاينه في الشمال، كاينه في الفنادق، كما تشوف فيسبوك، انستغرام، فيما كتدخل كتلقاها مرونة. الدراري اليوم غنمشيو بعينينا غنشوفوا شنو واقع تما. معنا العشران عزيز وحاتم. الدراري شوف بان لكم في ال plan باش نمشيو نشوفوا بعينينا داكشي واش كاين ولا ما كاينش، ياك؟ حنا غادي نمشيو، حنا ما نكونوش الا كان. ان شاء الله. المهم الدراري حنا في طريقنا دابا، يلا وصلنا الاربع دابا في طريق العرايش ان شاء الله. من هنا نيت غنمشيو غنضربوا التسركيله، غتسركلوا معنا تمنظروا مزيان وغتشوفوا الاجواء كيفاش دايرة في الفنادق ان شاء الله. يلا بقاو معنا، peace. العرايش يا العرايش، البحاري يا البحاري. تطوان، تطوان على الابواب، قريب ان شاء الله الفنادق. الدراري بقاو والو لتطوان، دخلنا ان شاء الله نمشيو نشوفو شنو واقع تما. قريبه 7 دايرين هما مع 7، 7 غتكون البلبلة تما، غيبقاونا تما ان شاء الله. حنا قراب دابا، قريبه 5:30. غنشدو لكم شي تصاور، كونوا معنا. ضروري الله يهديك. المهم الدراري بقاو معنا من الاول حتى الاخر. والو والو. ماشي مازال ما دخلتش. لا لا، هذا غير virage. علاش خليتي دير ديك الزيكزاك ديالها؟ في تطوان تتحس بشوية كاينه ديك الجو ديال بنادم هادي موجد راسو، ياك؟ كلشي ساد. المهم حنا نشوفوا الجو كيفاش داير تما، راه مابقاش لنا بزاف في الفنادق. ما كنحسو حتى شي واحد. سير الله يسهل على الجميع. راه سمعنا دابا، سمعنا واحد الخبر قال لك رجعوا شي 600 واحد، رجعوهم البارح. قول لهم حتى بالليل. ان شاء الله. رجعوهم والله الا سمعنا هذا الخبر دابا هنايا في الراديو جايين، قال لك 600 واحد اللي رجعوه بالكيران، بقاو غاديين للفنادق، حبسوهم قال لهم رجعوا بحالكم، باينين غاديين يحرقوا. ولكن راه واخا رجعوا اللي رجعوا البلية، بنادم باقي غادي لهنا. وعلى رجليهم، وعلى رجليه بنادم جاي من الطريق اصاحبي، من اللي ما صورناش لكم كره الشوبله، بنادم جاي على رجليه ال sac à dos ديالو غادي قاصد الفنادق. نمشيو تما ان شاء الله نشوفوا الامور كيفاش دايرة. ايوا حنا في الطريق مارتيل، والدراري واخا تعطلنا شوية ولكن غنجيبوها ان شاء الله، ان شاء الله. نيشان الفنيدق، هذه هي طريق فنيدق، حنا غاديين كنقربوا. هكا ولا هكا؟ احنا في الفنيدق، الفنيدق ندخل من هنا. هذه هي الدخلة ديال الفنيدق. انت تعزيزات امنية، الباريالات، يعني هذاك الشيء الدراري راه بصح. ها انتم الباريالات ما تيخليوش بنادم يزيد لقدام. مازال دابا نشوفوا البوليس مستفين. هذوك البوليس اللي المهم الدراري باقي لقدام وقيلا كاين شي حاجة. حتى الباب ديال السبت راه نمشيو حنا. حراقه. وين ما شاء هما الدراري ما شاء حراقه كاينين ياك، الله شي موجودين، خصهم الفرصة. هما كيتفادوا. انت خلينا نمشي فرقين ياك. المهم الدراري انتم معنا لحظة بلحظة كيفاش تكون الامور. خويا السبته غنمشيو حتى لباب السبته حنا، باب الديوان. حتى لباب الديوانه، وراهي باب السبته. احنا السبته هي فين بقات؟ شاف المينا، شوف شحال ديال المخزن، ترجع بنادم، شحال ديال الباريالات، شحال ديال المخزن. ديوانه مسدودة. الديوانه مسدودة، ما تيخلوكش دوز من بلاصة الديوانه. نتوما شوف الامور كيفاش دايرة هنا، سادين الطريق، ها نتوما قاطعين الطريق، ما يدوزوش الناس، سادين الطريق ديال باب الديوانه. شحال ديال المخزن. شو لا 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 كاين لا لا بالباله. ها هما شوف. شو هما هذا؟ الدراري ها نتوما باش تعرفوا، شوف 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 شحال ديال المخزن. بنادم يطلب لهم اليوم من الجبال. شوف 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 بنادم طالع اليوم من الليل تابعينو. المهم راه ما تيخليوش اي واحد يدوز، هربوا لهم شي وحدين من الليل ياك، داكشي علاش تابعينو. المهم انتوما الدراري انتوما معانا لحظة بلحظة. لا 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 كاين الروينه، يعني هادشي ماشي طبيعي، la circulation ماشي طبيعية. شو وقفوا، تيوقفوا على اي واحد مشبوه به، بحال هادوك اللي غاديين بالماطر. شوف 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 شحال الطريق شحال محبوسة. شوف ها انتم الدراري، ها انتم هذه هي الاجواء هنا في شو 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 ديال الاجواء هنا الدراري في فنادق نهار 15/9. شو كيسدوا القهاوي، شوف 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 حتى القهاوي، وشو شو الناس خارجين كيصوروا، سدوا شو مكافحة. يعني حتى الناس اللي وقيلا كيحرقوا كيهربوا لهم القهاوي ياك، داكشي علاش. ها هما شو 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 الحجر وسط الطريق باينة كانوا كيشيروا. ما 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 شوف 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 كانوا باغيين يدوزوا. شوف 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 شحال ديال البشر. اي انتم الدراري لحظة بلحظة. شوف بنادم هنايا مجموع بزاف، يعني هذه البلاصة اللي غنوقفوا فيها، هذه البؤره اللي نوقفوا فيها ونصوروا لكم الدراري لحظة بلحظة. حنا نهبطوا دابا. المهم الدراري حنا هبطنا، الدراري اجيو معايا، هبطنا باش نشوفوا بعينينا شنو واقع تما. هما تقول لهم توار، هما التوار، الحراقه ماشي التوار، الحراقه اللي بغا يدوزوا الدراري. المهم هبطنا باش نتاكدوا بعينينا ونشوفوا شنو واقع. نتوما الدراري ها انتم كي كتشوفوا شنو الناس، ها انتم شوفوا الدراري اش الدنيا كي عامرة. الناس كاين شي دراري هنا مخلطين الحراقه والدراري مخلطين بشي الدراري، شو الدنيا عامرة، المخزن راه مساد هاد الصباح. حيتونا دابا راجعين في الطريق ديالنا قريبين ندخلوا للمدينة. المهم الدراري البارح راه دازو شي ستوريات، دازو شي قصص البارح، عشنا شي لعيبات بالليل راه الحماق. عزيز قول لنا اخويا شنو وقع البارح؟ كارثة من كوارث السبع. عام 16 دوزت ويا واحد الهبطه واش نموت فيها، هبطه بحال هكا، هبطت انا كنجري على الحرجين. وي لو كان طحت تعكلت كنت غنطيح، لو كان طحت كنت انا غامت. عشنا واحد الاجواء واعرة بزاف لدرجة ما قدرناش نشدوا الدراري التليفونات. من الدراري تنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش كما تنقول لكم ديما شي abonner القناة. تهلاو.